ما بعرف قديش الله بحبني انا كون عم بقدر فوت على هيك بيوت بلبنان، قديش عم بقدر اكتشف لبنان، قديش عم بقدر التقى بهيك عالم. ما بعرف. بيعجبك بالرفش ها؟ معلم رفش انا. عم بشتغل وعم شم ريحة الزيتون. عم بشتغل وعم بتذكر ايام انا كنت صغير بالجبل وكيف كنت ساعد بجنينة. معودين علي بلش عم باكل بترويقة بفول بحمص بمنقيش. اليوم غير، رجعت على الشوف، رح فرجيكم الشوف بمنظار تاني، رح فرجيكم كيف كل واحد منكم بيقدر يعمل فرق. رجعت على الشوف واليوم معي رفش. ليش معي رفش؟ لأن رح نعمل شيء منا عاملينه قبل. أكيد الشوف فيها أكل طيب، أكيد فيها المحمية، أكيد فيها أوتيلات، بس فيها أكتر بكتير من هيك. ومين رح أعرفكم عنهم؟ نزار صديقي يلي بآمن أنه هو من الأهم يلي عم بيشتغلوا بلبنان كرمال البيئة. نزار رجعت على الشوف، شو رح نعمل اليوم؟ اليوم مختلفة الزيارة، اليوم عم نحكي زراعة مستدامة، اليوم عم نحكي إنتاج زراعي، عم نحكي إنتاج حيواني، عم نحكي تحويل للمنتجات، وعم نحكي سياحة زراعية. بدنا نتأكد إذا كنت بتعرف الشوف منيح اليوم. أها على الشغل. ليتس جو. أنطوني، هيدي الخلطة اللي عم نشوفها اليوم هي مكونة من نشارة اللي جاية من الأراضي الزراعية، يعني من الفضلات الزراعية، من الشحيلة اللي بتطلع من الأراضي الزراعية ومن الأحراج، ومن شفت الزيتون. شو سبب نعمل هاي الخلطة؟ لأن نصنع شيء اسمه بريكات أو الحطب الصناعي أو الحطب المضغوط، اللي هو بنستعمله كبديل عن قطع الأشجار. يعني بدل ما نقص حطب لنستعمله للتدفئة بالشتاء، هيدا هو البديل عنه. لكن بتبلش اشياء هون. هيدي اللي بيطلع من الحراش من فضلات الشحيله. شفت الزيتون. هذا كمان بنضبه من المعاصر، خلطناهم مع بعضهم. خلطناهم مع عودي، صنعناهم، طلعت بهالشكل. هيدي العودي هلا هي عمرها يومين بعدها طريه، وهيدي 10 15 يوم بصير مثل هيدي، بتكون جاهزه للتعليق. وبتنباع هيدي بهالصندوقه. مثل هاي الصندوقه بال 5000 بنباع. قطع ظهري 5000. نكست على وادي بتلون. يلا نروح على الأراضي الزراعية. وادي بتلون. ميرسي. وبوعدك رح ركب شمينة عندي بالبيت، بس انا حبيت الفكرة وحسيت فيني اعمل فرق بالطبيعة. خلصت الفنجان، وصلنا على ضيعة بتلون. بلبنان بنشوف بيوت قديمة، بس بلبنان ما بنشوف ضايعة مثل ما هي، بعدها مثل ما هي، منا منزوعة مزبوط، ما فيها سقف، بس ضايعة. خبرنا أكثر نحن وين، كثير حلو. بالضبط. انتم هون بضيعة بتلون القديمة. بتلون هي كان عبارة عن 22 بيت كانوا موجودين هون بالوادي تبع بتلون، بنسميها بتلون تحتها. فبسنة 56 صار في زلزال وتهدموا البيوت تبع هول البيوت الموجودين هون. لكن الاكسبيرينس لازم تبلش عم تجربوا تعملوا انه ترجعوا تردوا القديم، ترجعوا تردوا الزراعه، ترجعوا تردوا اجواء المزارع وكيف بيعيش. واحد لازم ينزل بهيدي بالتراك تعيش اكسبيرينس. صح 100%. يعني الاكسبيرينس مثل ما لاحظت كثير حلوه. اول شيء فيو اوبن، انت مش قاعد بقلب سياره او فان، حتقدر تحس الانرجي الحلوه الموجوده بالوادي، هوا النهر،
ريحة الجوز it's a different experience. بتزيد حماس على الموضوع قبل ما نوصل على جزء الزراعة والترويقة وكل هالأمور. هلا بالضيعة هون بلشنا نحس انه في الزراعة بتخف كتير، مزارعين كبروا وصارت في زراعة كتير تقليدية، ففتنا فكرة مشروع جديد، زراعة بتشبهنا كشباب، زراعة بتكنيكس جديدة كلها اورجانيك كلها سستينبل. فجمعنا مجموعة شباب من ضيعة حوالي 15-20 شاب، عم ناخذ اراضي من العالم، اراضي مهملة كلها متروكة، بنستصلحها عن جديد، بنزرعها كلها اورجانيك عم بتصير. هندبة، ركة، بقدونس، من جميعه. عم ببرم اليوم بالشوف وعم بكتشف محل، عم بكتشف وجهة جديد انا ما كنت بعرفها قبل. فيها زرع، فيها ناتشورال برودكت رح نسميهم مش اورجانيك، فيها الناس عم تزرع اكثر، عم تهتم بارضها اكثر. خبرني شو الحلم وشو الهدف واليوم على شو عم نشتغل؟ أول شغلة عم نرجع نحيي الأراضي القديمة المتروكة، هذا من ناحية، أول ناحية. ناحية تانية عم نرجع نخلي الأراضي المزروعة تشتغل بطريقة مستدامة. شوف بايوسفير ريزيرف، مش شوف ريزيرف يعني مش شوف يلي هي محمية الأرز، أكيد. شوف بايوسفير ريزيرف اللي هي كل منطقة الشوف، انتم مهتمين فيها. صحيح. والهدف يعني الأساسي من هلا لكم سنة الكل يزرع مزبوط، يقدر يشغل أكتر، ينظف أرضه أكتر، يحافظ على ميته أكتر. عم نشتغل على كونسبت كتير كبير، كل حدا بيقدر يجي يزوركم ويعرف حاله إذا عم بياكل هالفواكه والخضرة عم بياكلهم مرتبين ونضاف. وأكتر شفنا اليوم التقينا بالشباب حتى بتطلع على الشوف نبع جنينات، تنزلوا بتقطفوا انتم فواكهكم يلي مثل شايفينها 100% ناتشرال، وبتسمعوا صوت المي، النبع بقلب الارض، بيتغدوا عندك. صح. لقمه طيبة أكيد من الضيعة، من الضيعة كله أكل بسموه أكل بيئي بامتياز. سكر على الحل. هيدا نزل بتمشى تحت؟ نتمشى تحت. يلا. واو. تفضل ضيف ولكن رجعنا. اكيد رح ارجع تندوق اللقمه طيبه ويمكن برجع بنام مع اولادي. يا أهلا وسهلا فيك. هيدا وبدعي كل واحد منكم يجي. وسخة الكاميرا روق. عظيم، صار فيك تقشع. وصلنا عند رمزي، تعالوا تعرفكم عليه. هاي رمزي. يا هلا. كيفك؟ سهلا يا منيح؟ الحمد لله. أرض، خبرني شو عم تعمل. هيدي الأرض كانت أرض محمولة من 50 سنة على زمان جدودنا ومرتاحة، أرض مرتاحة. إجا الأستاذ خالد والمحمية عرضوا علينا مشروع الأورجانيك، الزراعة العضوية يعني. كانت الأرض كلها بعدها، هيدي الأرض كلها كانت بعدها هاي مثل ما شايفها. ونحن كان هدفنا يعني هذا المشروع. قديش حلو واحد شخص كان يزرع قبل على الطريقه التقليديه إيه. وكان يلقط هيدي المرشات ويبلش يرش يمين شمال. اليوم مقتنع 500% انه الرش ما بيسوى 100%. وبدي ازرع طبيعي مليون بالمية. بعدين انا مرتاح من حملان المرشي ومن حملان الموتير ومن دول عم بتنشئ او عم بطعم العالم سم وعم بيطلع لك زيت النتيجه احسن. هاي النتيجه قدامك هلا بتصورها. تعال تفرج. ايه تفضل. على البنات انتبهتوا قديش عم نرجع نحكي اليوم اكثر واكثر بزرعوا الاشياء حد بعضهم تيخدموا بعضهم، وعم نشوف الحبق مكبوب وين ما كان، والحبق بنعمل منه بيستو بنحطه بكل الاكل ريحته حلوه. هاي الزراعه العضويه، هاي الزراعه المستدامه، هاي اللي بدنا هي، هاي اللي بنمشي عليها كلنا.
انا مش شايف اكرم من هيك عن جد. لا ايش طلع قطفهم وحده وحده وقصار، صار لي ساعه بصرخ. ميرسي، انبسطت كثير تعرفت عليك. هلا ان شاء الله يا هلا، الكل بيجي لعندك. طيب. يلعب بال يوصل لعنده كثير هينه، بيرجع بيتصل بمحمية ارز الشوف، بيعطوكم رقم كل شخص وين موجود وبيغنجوكم مثل ما غنجوني. هاي خيرات عين سحلت وارض عين سحلت الطيبه. كان بدي اقول ميرسي للرئيس بلديه ومحمية ارز الشوف كل العالم، وببعث سلام لماما. كيف التقينا ما بعرف، كيف صرنا هون ما بعرف، بعرف انه بعدنا عم باكل فاكهه وخضره من على بكره، بعرف انه هالست تيابها كثير حلوين، وطلعتني لعندها على جنينه اللي كثير حلوه ومرتبه تخبرني شو بتعمل اكثر بكثير من فواكه بالشوف. شو نحن عم نعمل هلا، عم نكفي شغل الجينيوس مان بلشوا. وهيدا الزلمه اسمه القاضي بطرس نجام. بلشنا نزرع الشجر، اكيد كانوا الشجر بلشوا يكبروا، بس صرت اقول انا طيب لبين ما ننطر الشجر شو بدنا نعمل؟ هات لنحط لافوند، هات لهيدا، وبلشنا بمشروع essential oil. اهلا وسهلا فيكم بجباع. رئيس البلديه ايهاب حماد. هذا النشاط هو لتاكيد وضع جباع على السياحه البيئيه، وخاصه الزراعيه البيئيه والسياحيه. جباع هي بلده على ارتفاع 1250 متر، معظمها اراضي زراعيه. الناس اللي بقلبها كلهم مزارعين بنسبه تقريبا 60 ل 70%. ونحن اليوم بنشاطنا هذا هو انطلاقة هالعمل البيئي وانطلاقة العمل السياحي، وإن شاء الله كل الناس يكونوا مبسوطين. وأهلا وسهلا فيكم. هلا نحن افتتحنا درب جديد، درب الحجر. درب الحجر تقريبا مسافته 2 كيلو ونص تقريبا، وهلا عم نفتح درب جديد كمان ثاني رح يكون تقريبا 10 كيلو. 10 كيلو بيطلع على سفح الجبل، بيطل على البقاع الغربي، بانوراميك فيو من فوق، شيء بجنن بياخذ العقل. استحليت. We are going to walk on the moon. Shh, Houston, shh, can you hear me? وصلنا عند رحل. رح امشي على القمر، رح اتعرف هلا على ليش النحل كتير مهم بلبنان وخاصة بالشوف. هاي رائد. هاي. يلا رح نمشي انا وياك ونروح نقطف عسل. اخر فتره كثير عم نحكي عن العسل اللبناني كثير مهم، عن النحل اللبناني كثير مهم. كثير قليل اني قربت على العسلات. رح فرجيكم اليوم
انسين فوتج لاول مره بقلب الاثير، ورح نحكي عن اهميه العسل. في عنا نحن مراعي واسعة كتير، في عنا عدد أزهار كتير متوفرة، وبالتصنيف الأزهار يعني صار ثنائية الغرض بتعطينا حبوب لقاح ورحيق مع بعضهم. في عنا نسبة حوالي 70% من هذه النباتات نباتات طبية، فكرمال هيك بيتصنف عسلنا نحن مميز وعنده قيمة غذائية وطبية كتير عالية. عسلنا مميز حتى بالعالم، عسلنا مميز لأنه مخلوط من عدة أنواع من الأزهار عم بيجيبوها، مش مثل التصنيف مثلا اللي بيصير بأوروبا. بلبنان ما في تصنيف عسل، عندنا 3 مواسم اللي هن الربيعي التركيز بيكون على الحمضيات، عندنا المنطقة الوسطى التركيز بيكون على الندوة العسلية ميلا اللي بتيجي على أشجار السنديان، وعندنا العسل الجردي اللي هو مأخوذ من سلسلة لبنان الغربية وشوي من الشرقية. روعة من الروعات، عسل تحت الشمس لايف فريش هلا انشيل، احساس ما في منه اثنين بالدنيا. واو، طعمة الطبيعة، حلاوته الكتير خفيفة، ريحته الحلوة كتير، في يعني الكاتشة فيها لبنان عن هالزلمة اللي هون. عصافير أطلعتكم تحت. وصلنا على قلعة نيحة الشوف. اهلا وسهلا فيكم. نحن هون طبعا بقلعة نيحة اللي هي اخر مدخل بمحمية ارض الشوف. هيدي القلعة اجمالا لها تاريخ طويل، عمرها اكثر من 2800 سنة، اجى كثير حضارات عليها بس لحد هلا ما بيعرفوا مين اي حضارة من الحضارات اللي حافرة بقلب الصخر. خدها معك؟ يلا روح تفضل. يلا. هلو. هيدا اياد. وين رايحين؟ رايحين على الفرامة، بدنا نفرم الشفاي تبع الحطب. ليتس نفرم. يلا يلا. سمعنا بالكومبوست، سمعنا بالفرم، خبرني. الكومبوست والفرم اللي هو من الشجر اللي نحن بنشحل بنوسع الارض بنشيل الشجر كرمال تفوت المعزه تاكل، تفوت عندها مساحات صارت للرعي. الفرم اللي بيطلع من ورا الشجر اللي هو نحن بنعمله البريكات اللي هي الوحده البيئيه، والفارم الثاني اللي بنعمل فيه الكومبوست مشان نخلطه مع المواد العضويه مع الاكل مع هذا بنعمل الكومبوست منه، هو اللي بيفيدنا للزرع وبيفيدنا لكل شيء. وما في شيء من الطبيعه بيروح جيعان، حرام واحد يولعهم قبوله ويحرقهم يروحوا، هول يستعملوا وكثير مهمين. هلا رايحين على الكساره. صحيح. رح نفرجيهم كيف بيكسروا جبال وكيف بينزعوا جبال، وبنفرجيهم كيف البحث ببيعوا لكل بلدان العالم. شو رايك؟ يلا بنفرجيكم الكساره. قديش عم تبيعوا نقله البحث؟
من كل عقلكم يكونوا ببيعوا بحث بالشوف او يكون في كساره بالشوف تنزع الجبل وتنزع الطبيعه؟ اكيد لا، بس في حدا عمل له قرشين واستفاد على هذا الموضوع. فخبرونا اليوم شو هذا المشروع ونحن وين؟ هيدا نحن هلا بدي المشروع اللي كان كساره بايام الحرب بجهود القيمين على المنطقه، راح يتاهل من اول وجديد ويتشجر. هسه فرجيك الميل اللي تحت كله مشجر عن جديد، وان الله راد هيدا راح يصير المدخل الخامس لمحميه ارز الشوف من هون لكم شهر، ومن هون لكم سنه بتشوف الخضار هون كانه جبل مش ممسوك. ان شاء الله كل كسرات لبنان بتنعمل، ان شاء الله كل الجبال البيض البشعه بتتسكر، ومثل ما عم نشوف هون القعده جاهزه، سنوبرات عم تنزرع وعم تكبر، وانا اكيد من بعد كم شهر نرجع لهون ما بتعرف وما بنعرف، اولادي اكيد ما راح يعرفوا انه كان في كساره هون. صحيح هذا اللي عم نتعب عليه. بخلص يومين بالشوف وعم بحكي مع حالي ماني مصدق باللي شفته. على اساس لبنان الاخبار هو مجوي، بس كان كل شيء جديف. على اساس لبنان كل العالم بتكب من الشباك، بس هون كل العالم عم تحافظ على ارضها. على اساس بلبنان كل المزروعات مرشوشه، بس هون كل شيء نظيف. على اساس بلبنان الناس ما بتفهم بالاورجانيك والعالم متروكه مثل ما هي، بس هون كل شيء بالعكس. على اساس بلبنان ما في خضار، ما في احراش، ما في محميات، بس اللي اكتشفته بياخد العقل. يومين بالشوف بعقده وصلت لهون ماني عارف شو رح انتظر، وبرمت الحلقه اللي كانت عنوانها العلم، المحبه، الفهم. كل العالم عبالها تتعلم شيء جديد، وفي ناس عم بتعلمها. كيف بدي انسى حسام يلي عم بيزرع ارضه وعم بيهتم فيها شجره شجره، حبه حبه، وبيفتخر انه بيقطف وبياكل. كيف بدي انسى رمزي اللي كل حياته كان مزارع، كان يزرع كيف ما كان، كيف ما علمته الدنيا، كان يرش لحديت ما اليوم رمزي بيحكي باسم الطبيعه، باسم الاورجانيك، ومنتوجه عم بيزيد ما عم بينقص. الدروبه، الشجريه، البيوت الضيافه، العالم اللي عم تطبخ ببيوتها، الناس اللي فيكم تعيشوا معها، مشوار بياخد العقل. وهيدا هو لبنان. ما حدا حكي سياسه، ما حدا حكي دراما، ما حدا ذكرني بالاخبار، ما حدا فتح تمه بشغله، وحسيت حالي عايش باحلى بلد بالعالم. هو لبنان، بس كأني عايش باوروبا محل ما الناس بتحترم ارضها. هالارض بليز تركينا لاولادنا، لاولادي ولاولادكم، تيحافظوا عليها ويحكوا عنها. مشوار بيعقد بيخلص هلا، وان شاء الله يكون علم توعيه لكل انسان حضره، يعرف كيف يتصرف، كيف يزرع، شو ياكل، وين يكب، وغيره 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 وغيره، تيضل احلى بلد بالعالم. نلتقى مرة الجاي بحلقة احلى تنفرجي العالم قديش نحن حضارية ومنحب بلدنا.